السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في قناتي. متنسوش بقى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب القناة. النهاردة احنا هنتكلم عن الدواء ده، تمام، وازاي الدواء دوت يمنع الكشكشة والبرد عند الفراخ. بصراحة يعني حاجة فاخر من الاخر. بص انا عندي ايه، فرخة اهي جوه اهي تعبانة، تمام، اهي باينة خالص، اهي مغمضة كده وباينة ان هي تعبانة، تمام. فاحنا ايه عملنا لهم ايه؟ اول حاجه انا حطيت لهم الاكل فيه بصل وكركم وايه وتوم باودر وبصل باودر، تمام، مع الاكل بتاعهم. حطيت لهم بقى في الميه برضو ايه، بصل مضروب في الخلاط. حطيت الخلاط فيه بصل وتوم وليمون وخل وضربته في الخلاط، تمام، وحطيتها لهم. وحطيت لهم كمان يجي ايه 2 سنتي من دوت في الميه، تمام، من هنا، ويشربوا منها، تمام. وده بصل اللي على الوش اهو، والليمون والحاجه كده ايه، قوقايه منه. وحطيت كمان في الفرخه اللي تعبانه دي، مسكتها فتحت لها بقها وحطيت فيها فص توم ايه، متقطع كده حتت صغيره، تمام. هي ورا الديك اللي هناك ده، هي دي اللي تعبانه. على طول بقى بتابعها وعيني عليها كده عشان ايه، اشوف. هي المفروض ان انا افصلها عن بقيه القطيع يعني عشان خاطر ما يعدوش كله. يلا الله المستعان. ما تنسوناش بقى في اللايك والشير وسبسكرايب للقناه. باي باي يا حلوين.